انت مين؟ انت اللي في منك في الكون كتير، ولا انت عارف انك انت غير؟ لك خط سير تمشي له مشاوي. انت مين؟ بتحب نفسك بس وغيرها مفيش، ولا اللي عشان الناس دايما يعيش زي السحاب كله مطر وخير؟ انت مين؟ متردد في الحياة بين البنين، ولا اللي عارف رايحة الخطوة فين؟ قلبك جريء ومحدد الطريق. التاريخ بيقول ان البشر هم نوعين، ناس بتأثر وناس متفرجين. طب وانت مين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to you and your program Everything in Detail. النهاردة إن شاء الله هنشتغل على زمن الماضي البسيط The Past Simple Tense، وجهز ورقة وقلم وكل شيء بالتفصيل ونبدأ. هنتكلم على إيه النهاردة؟ هنتكلم النهاردة على تكوينه، هنتكلم النهاردة على استخدامه، هنتكلم النهاردة على النفي بتاعه والمبني المجهول، وهناخد مفاجأة جميلة جدا، شوية تركيبات مهمة لو جات لي في الامتحان أكون على قدرة كبيرة جدا إن أنا أجاوب على أي حاجة خاصة بالماضي البسيط. وليتس ستارت. أول حاجة النهاردة بنتكلم فيها عن الماضي البسيط، الاسم بالإنجليزي The Past Simple Tense. تكوينه إيه؟ نظامه إيه؟ بيتكون من التصريف الثاني للفعل. طب والتصريف الثاني ده بيجي إزاي؟ التصريف الثاني ده له نوعين اتنين، أفعال ريجولار، أفعال عادية، ده يعني مثلا زي كلمة live يعيش بنحط لها دي. فعل تاني زي كلمة work بياخد اي دي تبقى worked. فعل تاني زي كلمة play برغم انتهى بواي بس الواي هنا قبلها متحرك بياخد اي دي. فعل زي كلمة carry هنا الواي قبلها ساكن فبنقلب الواي الى اي اي دي، دي اسمها irregular verbs. دي امثله مش كل regular verbs. في نوع تاني اسمه irregular غير منتظم، اللي انت بتسميها الشاذه، زي مثلا كلمه ياكل eat يبقى الماضي بتاعها ate، زي كلمه يكتب write يبقى الماضي بتاعها wrote، زي كلمه يذهب يبقى الماضي بتاعها went، زي كلمه يشرب اللي هو كلمه drink يبقى الماضي بتاعها drank، زي كلمة مثلا يمسك كاتش تبقى كوت، وباي تبقى بوت. والنوعية دي كتيرة جدا ودي حاجات محفوظة. في نوعية ما بتتغيرش، التصريف الأول زي التاني زي التالت، زي كوست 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 وكات كات كات. وفي أفعال بتتغير، يعني الأولاني والتالت زي بعض والتاني مختلف، زي كام كيم كام، ونفس اللغمة بيكام بيكيم بيكام. يبقى هنا النص بتاعها التصريف التاني هو اللي اتغير. في افعال كمان مهمه جدا بنستعملها كتير زي كلمه ميت يقابل تبقى مات مات. تمام، انا محتاج التصريف الثاني مش الثالث ولا الاولاني. نجيب امثله. Let's start to the examples. اول مثال عندنا بيقول he lived in طنطا 10 years ago. he lived يبقى معناه انه كان بيعيش في طنطا من 10 سنين فاتت. في علامه موجوده ممتازه جدا من علامات الماضي البسيط هي كلمه ago، عشان كده خدنا كلمة lived. مثال تاني he played for our team from 2015 to 2019. هو لعب لفريقنا من سنة 2015 ل 2019. يبقى أفهم من كده إنه ما عادش بيلعب. تمام، يبقى هو played ماضي بسيط. كمان واحدة she carried her bag and went shopping. شالت الشنطة وراحت تتسوق. أنا بحكي اللي حصل، بقول الكلام مش بيحصل، لا ده هي حصل الكلام ده فبحكيه. بقول she carried her bag and went. شفت معي and went معطوف عليه ازاي. بعد كده كمان عندنا مثال he ate all the sandwiches. هو أكل كل السندوتشات. معنى ذلك he was hungry. تمام، was كمان خلي بالك منها. she wrote her autobiography. ادي كمان مثال جميل. she wrote her autobiography. هي كتبت سيرتها الذاتية. she wrote her autobiography in a book. كتبت كمان سيرتها الذاتية في كتاب. تمام. كمان واحدة he drank his tea after eating his breakfast. شرب الشاي بتاعه بعد ما تناول الفطار. يبقى التاني he drank his tea after having his breakfast. بعد ما كل الفطار بتاعه هو شرب الشاي بتاعه. طب دي نقطة للتكوين. طب أنا بستخدمه ليه؟ يستخدم الماضي البسيط للتعبير عن ثلاث حاجات مهمين جدا. أول نقطة يستخدم للتعبير عن حدث تم وانتهى في الماضي، يعني ملوش علاقة بالوقت الحاضر. زي المثال اللي احنا قلنا الأولاني إن هو عاش في طنطا من 10 سنين، يعني ما عادش بيعيش.
والمثال اللي احنا قلنا التاني انه كان بيلعب لفريقنا، او كان بيلعب يعني لعب يعني بطل لعب، كان بيلعب لفريقنا من سنة 2015 ل 2019. افهم من كده انه ما عادش بيلعب. تمام. شوف كمان المثال الجميل ده. طارق worked in this factory 14 years. 14 years ممكن تلخبطك، بس استنى كده. هو طارق اشتغل في المصنع ده لمدة 10 سنين. تمام. now يبقى هنا الوضع اختلف، ما عادش شغال. now he is an owner of a factory. اصبح صاحب مصنع بنفسه. صح. يفهم كده ما عادش شغال معانا في المصنع. مظبوط. يبقى هنا بطل. تمام. شوف كمان المثال ده. he worked as a driver. اشتغل سائق for 5 years لمدة 5 سنين. now he is a lawyer. دلوقتي هو محامي. افهم من كده انه ما عادش شغال سواق. مظبوط. ما عادش شغال سواق. يبقى هنا حدث وقع وانتهى في الماضي. خط. نقطة رقم 2. نستخدم الماضي البسيط للتعبير عن عادة كانت بتحدث زمان في الماضي، يعني ما عدناش بنعملها، ليها أكتر من طريقة. زي مثلا المثال اللي جاي. when she had money. لما كان بيبقى زمان معاها فلوس she always gave it to the poor. كانت دايما بتدي للفقراء. when she had كان زمان لما كان بيبقى معاها. she always gave كانت دايما تدي للفقراء. ممكن استعمل بدل كلمة always gave أقول when she had money she used to give أو she was used to giving. تمام. يبقى هنا was used to وراها gerund أو noun. هنشوف دلوقتي noun. طيب أو أقول كمان she got used to giving. كانت متعودة إنها تعطي. تمام. أو she became used to giving. تمام. زي ما أنت شايف كده أنا عندي أكتر من طريقة ممكن أعبر بيها عن عادة في الماضي. أو she was كمان she was accustomed to giving. كانت معتادة على. أو she accustomed to give. يعني it was her habit. ده كانت عادتها. دي it was her habit. دي كانت عادتها إنها تدي فلوس زمان. طيب يبقى أنا زي ما قلت من شوية أنا عندي أكتر من طريقة إنها تعبر عن العادة في الماضي. زي it was her habit. دي كانت عادتها. واستعمل الماضي البسيط اللي هي she always gave. واستعمل used to وراها مصدر. واستعمل was aware used to وراها noun أو gerund. واستعمل got used to وراها noun أو gerund. واستعمل كمان accustomed to وراها مصدر. was accustomed aware accustomed to وراها noun أو gerund. تمام كده. واستعمل كمان became used to وراها noun أو gerund. طب ما أجيب noun. when I was young I got used to life in Alexandria. I got used to. أنا اعتدت على الحياة في اسكندرية. تمام. يبقى when I was young I was used to life in Alexandria. كده تمام. كده دلوقتي يبقى أنا عندي أكتر من طريقة للتعبير عن عادة. النقطة الثالثة. وخلينا بالنا من حاجات زي اللي احنا كتبناها دي كانت مهمة. النقطة الثالثة بستخدم الماضي البسيط للتعبير عن سرد حكاية. بحكي حكاية. بقول إيه اللي حصل. يعني ما أحكي حكاية بحكيها في الماضي. زي دي. Once there was a king called Lear. He had 3 daughters. He asked them to express their love to him. يعني بحكي اللي حصل مع الكينج لير. بحكي. يبقى لما بحكي حكاية بستعمل ماضي بسيط. بس بدايتها once. لكن أخلي بالي لو مثلا إيه في عندي once زي إيه once a year مرة في السنة. once a month مرة في الشهر. once a day مرة في اليوم. دي مش بتعبر عن سرد حكاية في الماضي. دي بتعبر عن عادة لأنها تكرار. زي once a day مرة في اليوم he visits his mother. بيزور والدته. ده بسيط صح. once a year مرة في السنة he travels to the USA. بيسافر لل USA. تمام. travels مضارع بسيط. وممكن once دي تبقى رابط بمعنى عندما بتساوي when. زي once he finishes بمعنى عندما سينتهي he will meet me. هيقابلني. والقاعدة بتقول هيلتقي مستقبلان. once زي when يبقى he finishes أو has finished. عندما سينتهي he will meet me. لاحظ معايا دي اسمها رابط زي when زي after. والطرف الثاني مستقبل. يبقى الطرف الأولاني ما يكونش مستقبل وما يكونش ماضي. يكون مضارع بسيط أو مضارع تام في قاعدة لا يلتقي مستقبلان. تمام. عندنا بقى كلمات بتدل على الماضي زي ايه مثلا. زي ago ما احنا قلنا في مثال. زي yesterday. لا دي واضحة جدا. yesterday last year last week last month. مفتوحة بقى last معاك انت. once برضو دي برضو بس خلي بالي ان هي once بس لكن once a month تكرار او كده. ماشي. in the past لا واضحة دي in the past. ماشي دي واضحة. لكن اخد بالي ان لو فيها in the past few years يبقى مضارع تام. in the past few years يبقى مضارع تام. لكن in the past هقفل بس فيها كده خلاص يبقى هنا ماضي بسيط.
او the other day، ودي كلمه كتير من الناس ما يعرفهاش معناها منذ يومين 2 days ago، يبقى the other day. او in زائد التاريخ، in زائد التاريخ. طب يلا ننفي، يلا ننفي. الماضي البسيط بيتنفي ب didn't وارجع الفعل المصدر، تمام. زي مثلا هقول مثال he didn't play with us yesterday، الراجل ده ما لعبش معانا امبارح. he didn't play with us yesterday. طب شوف كده الجمله دي عاوزين ننفيها. when he was young he had a car، he had a car. لما اجي هنفي مش هنفي لما كانش صغير، هنفي لما كان عنده عربيه. يبقى when he was young عاوز انفي بقى الطرف الثاني، يبقى he didn't have a car. ما اقدرش اقول he hadn't، ما ينفعش. ما هو had يبقى انا فيها didn't have he didn't have a car، تمام. مقترة تانية he never، استعمل الماضي بعدها، ماضي بعدها. he never went to the USA، عمره ما راح امريكا. he never went، عمره ما راح امريكا، تمام. لما احب ابني الزمن ده للمجهول نظامه ايه؟ هستعمل was where زائد تصريف تالت، تمام. زي when I was young، عندما كنت صغيرا I was taken to the USA. معنى كده ان والدي اخذني معاه الى الولايات المتحده الامريكيه، مش انا اللي اخدت، لا انا تم اخذي. يبقى هنا مبني المجهول، تمام، مبني المجهول مش مبني المعلوم. يبقى ما اقدرش اقول انا اخدت، لان لو قلت ساعتها انا اخدت هاخد محتاج مفعول. انا اخدت مين؟ انا اخدت ايه بالظبط معايا، تمام كده. يبقى هنا I was taken. شوف دي كمان، مدينه اسمها بيترا في الاردن، بيترا اللي هو مدينه البتراء الاردنيه، was captured by the Romans، تم اسرها بواسطه الرومانيين. شوف كمان دي كده the pyramids were built by the ancient Egyptians، الاهرامات اتبنت مش بنت، اتبنت. يبقى هنا استعملت was او زائد تصريف تاني، تمام. the last world cup كمان مثال اخير، the last world cup was watched all over the world، تم مشاهدته في كل انحاء العالم. مش هيشاهد، لا تم مشاهدته. ناتي بقى لحته جميله جدا وركز فيها قوي، هي الملاحظات. ملاحظات بقى. اول ملحوظه عندنا كنا بنتكلم على ان العادات العاده او ماضي بسيط كفعل. طب شوف الملحوظه دي، العاده ليست مع الوقت القصير، العاده ما بتجيش مع الوقت القصير. يعني لو جمله فيها يسترداي او ذا اذر داي او لاست نايت او لاست ويك، يبقى ما يفضلش ان انا استعمل يوزد تو ابدا. ما تيجي نجرب، الاختيار ما بين بلايت ويوزد تو بلاي، بلايت ويوزد تو بلاي. والمثال اي سبيس فوتبول يسترداي، طبعا مؤكد انت لسه قايل القاعده، مش هينفع اقول انا اتعودت العب كوره امبارح، مش هينفع طبعا. يبقى اي بلايد. تاني ملحوظه ممتازه، التركيبات الاتيه بعدها مضارع، بعدها ماضي، بعدها ماضي بسيط. لو بتعبر عن مضارع او مستقبل بعدها ماضي بسيط. لو بتعبر عن حاليا او مستقبلا، ايه التركيبات دي؟ وش، قاعده وش، واتس تايم، وايد رازر، ايد رازر. بيبقى ده ماضي بسيط عشان اعبر بيها عن وضع الان او مستقبلا، والهدف منها ان انا مش راضي عن الوضع. ما نجرب. ليتس ستارت. I wish I were taller، اتمنى لو كنت اطول، but I am not، لكني مش طويل. هو مش راضي عن طوله، هو مش راضي عن الارتفاع بتاعه، وعشان كده بقول اتمنى لو كنت طويل بس انا مش طويل. وير استعملنا بعد وش، وير، تمام. كمان واحده I wish the weather were fine but it's so hot. انت قلت ايه؟ هو اتمنى لو الطقس كان حار، كان لطيف بس هو حر. يبقى الوضع الان هو حر، تتمنى امنيه الان او مستقبلا، ماشي تمام. فانت استعملت ويزر وير. طب ما تخليها هو صحيح بس وير افضل. ودي من الحاجات الجميله، برغم ان كلمه ويزر ليس لها جمع بس واخده وير في القاعده دي للاستحاله، تمام. يبقى I wish the weather was fine او were fine وير اصح، تمام. شوف كمان دي it's a time you knew the truth، لقد حان الوقت ان تعرف الحقيقه. يبقى انت لسه هنقول لك it's a time you knew الماضي بتاعك، تمام. كمان واحده I'd rather you didn't take my car now، افضل الا تاخذ عربيتي دلوقتي، انا مش عاوزك تاخد عربيتي. I'd rather مفروض وراها مصدر، ما جاش مصدر، جه وراها جمله. يبقى الجمله دي هيبقى وراها ماضي بسيط بس بتعبر عن مضارع حاليا او بتعبر عن مستقبلا، تمام. خليك فاكر ان لو هتعبر عن الان يبقى التركيبات اللي احنا قلناها دي 3 وش واتس تايم وايد رازر بتعبر عن الان زي ما بيسموها كده، ومع احترامنا الوش لو بتعبر عن مستقبلا يبقى فيها كود وود، دي حاجه تانية خالص، ماشي. يبقى وهنحط وراها ماضي بسيط. طب لو كانت بتعبر عن ان الكلام ده حصل امبارح، هنحط ماضي بسيط. وهنعرف انه حصل امبارح، هنلاقي كلمه من كلمات الماضي البسيط، هنحط ماضي بسيط بقى تاني؟ لا، هنا هستعمل ماضي تاني برغم وجود كلمه الماضي البسيط. طب نجيب مثال It's a time you had returned the book yesterday. امين المكتبه بيقول لي كده، كان المفروض انك ترجع كتاب امبارح.
تصدق يبقى ده في يسترداي وما استعملتش ماضي بسيط، انا استعملت ماضي تام. يبقى استعملت بعد اتس تايم اللي كنت بستعمل منها من شويه ماضي بسيط، استعملت ماضي تام. تمام. شوف دي كمان I wish I had met him last week. ده last week ده ماضي بسيط. ايوه last week ماضي بسيط. ده قاعده وش ماضي بسيط، يبقى انا استعملت ماضي تام بالظبط. يبقى هنا التركيبات الثلاثه دول لو انا عاوز اعبر بيهم عن حاجه تمت يبقى هستعمل ماضي تام. لو انا عاوز اتكلم على حاجه نفسي فيها الان، انا مش راضي عنها ونفسي في العكس بتاعها الان، يبقى استعمل ماضي بسيط. كده خلصان، مش محتاجه كلام تاني. ملحوظه اجمل، ماذا يحدث لو بدانا بظرف؟ هو انا ممكن استعمل اصلا ظرف مع الماضي البسيط؟ ايوه، ما انت فاكر المثال لما كانت معاها فلوس كانت بتدي للفقراء. الكلمات ممكن تستخدم زي always و sometimes و usually و often، دي بتاع المضارع البسيط، ممكن استخدمها ماضي بسيط للتعبير عن عاده كانت بتحدث. وكلمات زي never وكلمات زي rarely و scarcely و hardly لو بدأت بيها ما هي بتعبر عن عاده كانت بتحدث برضه، بس لو بدأت بيها يبقى تستعمل معاها صيغه سؤال، بس ما تحطش كوتش مارك في الاخر. ما تجرب. let's start. rarely did she arrive late، ومعناها عمرها ما بتوصل ابدا متاخره. rarely did she arrive، كأني كونت سؤال صح. طب شوف دي كمان never did he help anyone، عمره ما يساعد حد. never did he help anyone. تمام. يبقى نتكلم على السؤال بقى. السؤال سهل، نظام السؤال سهل. السؤال did فاعل وبعدين مصدر، والمثال did he tell him what happened، يعني هل انت قلت له اللي حصل؟ did you play with him yesterday، هتسهل الدنيا. طيب how did you go to Alex، حاجة ممتازة جدا. ماشي، حاجة ممتازة منتهى البساطة. طيب نشوف كده شوية تمارين صعبين. أول تمرين صعب بيقول فيها اختار منير سبيس us he had no free time. منير وبعدين سبيس us as he had no free time. الاختيارات على visits doesn't visit visited didn't visit. هو كلام he had ما كانش عنده وقت. تمام، يبقى الأولى غلط والتانية غلط مؤكد عشان دول مضارع وأنا عاوز ماضي. هقول منير زارنا لأن ما كانش عنده وقت فراغ، ولا لم يزورنا؟ لم يزورنا، يبقى لم يزورنا يبقى didn't visit. طب المثال التاني I spaced some American tourists the other day. هي the other day دي معناها منذ يومين ثلاثة فاتوا دول. the other day. تمام، يبقى أول كلام met a meeting was met. لا was met أنا قبلته، لو هي ممكن تبقى أنا قبلته بواسطة بعض الأمريكان، لكن هنا مفيش هنا باي، يبقى هنا أنا قابلت، يبقى هنا met اللي هي نمبر بي. نمبر 3 علي سبيس a romantic film and went to bed. يعني and went يبقى ماضي، يبقى هنا علي اقول sees is seeing saw was seen. لا هو شاف، يبقى عشان and went يبقى هنا saw ممتاز. next I would be very happy I'd apostrophe دي if ده في قاعدة if دي، ده التانية دي لأنه would زائد مصدر. if I space first أنا هبقى سعيد لو طلعت الأول. if I am coming came was come. لا هي مش was come لأن هتبقى معناها إيه يعني ملهاش معنى حتى يعني، وتيتو ملهاش معنى. يبقى هنا هبقى سعيد لو أنا طلعت الأول، يبقى هنا وبعدين دي قاعدة if يبقى أنا عاوزة ماضي بسيط، يبقى هنا came. next before he went to the zoo قبل ما يروح للزو he space saw، خلي بالي إن بعد نقط فيه saw a wolf. قبل ما يروح للزو عمره ما شاف ذئب من قبل يعني. أو never didn't hadn't wasn't. طبعا هو عمره ما شاف يبقى wasn't الأخيرة، وhadn't كانت عاوزة تصريف ثالث. أيوة تصدق كانت لو أنت عاوزة تبقى تكمل الماضي التاني يبقى hadn't seen كانت تنفع، عشان بيفور عاوزة ماضي بسيط وبعدين الطرف التاني ماضي. طب ما ممكن بيفور ماضي بسيط والطرف التاني ماضي بسيط. تمام، فعشان كده hadn't كانت محتاجة سين فما نفعتناش. طب didn't ما كانتش محتاجة صوت، didn't كانت عاوزة didn't see، يبقى never الإجابة never saw. تمام. next at my first، وأكد على إنها first. at my first school في أول مدرسة ليا، يعني مش دي، يعني مش المدرسة دي. I usually space first كنت بطلع الأول. come is coming came is come. في أول مدرسة ليا كنت بطلع، لأن مش المدرسة دي المدرسة الأولى يبقى came. next بيسألني سؤال بيقول لي what time space when you arrived home. الوقت كان كام لما أنت وصلت البيت؟ الساعة كام؟
هو التايم it was ولا was it ولا did it be ولا was it being؟ مفيش حاجه اسمها was it being الا في المبني المجهول مثلا او كده، ماشي، وتبقى صيغه سؤال او جمله بقى مش عارفين، يبقى على حسب هي، ماشي. طيب الوقت كام؟ مش ما اقدرش اسال ب did it be لان was اساسيه، فاقول مثلا في كلام I was a student were you a student، ما اقدرش اسال ب did بقى ولا اقول didn't في النفي، اقول شيء، ما اقدرش اقول I wasn't a driver، انا ما كنتش سواق، ما اقدرش اقول بقى I didn't be، ما ينفعش لان هو was اساسيه بنفيها. يبقى what time was it؟ الساعه كام لما انت وصلت؟ تمام. next it's time، رجعنا تاني it's time. he not me back the money he borrowed from me، لقد حان الوقت ان يعطيني، يسدد لي الفلوس اللي هو استلفها مني، تمام. يبقى الاختيارات على pays paid is paying is paying. يبقى لقد حان الوقت ان هو يدفع لي، انت ما انتش راضي ان هو ياخد الفلوس اكتر من كده، يبقى عاوز ماضي بسيط عشان تعبر عن الان، يبقى it's time he paid اللي هي نمبر سي. next مروه سبيس at school yesterday، مروه وبعدين سبيس at school yesterday، مروه اقول isn't، لا ده في yesterday. didn't be، مفيش حاجه اسمها didn't be، يعني مفيش be didn't be، ده be ده فعل اساسي، يبقى لازم احب انفيه كده، منفيه بطريقه معينه. wasn't being، مفيش حاجه اسمها wasn't being اللي في المبني المجهول، ولا wasn't او wasn't، تمام، لم تكن في مدرسه الامس. المثال next I lived in أسوان 2 years ago، أنا كنت بعيش في أسوان من سنتين فاتت. اشرح لي بقى I space there ده معناها إيه دلوقتي؟ هناك أنا كنت بعيش، يبقى بطلت أعيش، معناها كده، معناها I live there ولا I no longer live there ولا I live ولا I am living. طبعا الاختيارات الأولانية I live no longer أنا بعيش لم يعد، والتانية بتقول I no longer live. طيب ماشي، هو دلوقتي رقم سي الأول غلط، تمام، ورقم دي غلط لأن دلوقتي أنا كنت بعيش يبقى بطلت، يبقى الأولى والتانية. طيب النظام إيه؟ النظام إن no longer تعتبر ظرف، فالظرف ده مع الفعل العادي يأتي قبله، صح، يبقى رقم بي التانية I no longer live، تمام. next it's time جات لنا تاني it's time you space your driving license it's time you space your driving license، أو it's time you renew اللي هو يجدد، حان الوقت أن تجدد، ولا renewing ولا had renewed ولا renewed. بالتأكيد أنا it's time، أنا هو بيقول له حان الوقت إنك تجدد الرخصة بتاعتك، يبقى هنستعمل ماضي بسيط، تمام، عشان لسه هيجدد. next I space to live in زفتة in 2015، يعني أنا عايش في زفتة من 2015، فالاختيار على started ولا I'm starting ولا was starting ولا was started، لا هي مش بدأت، هي بدأت أعيش في زفتة I started. next عمر فينتد، عمر أغمى عليه and space to hospital وللمستشفى، أقول توك أخذ للمستشفى، طب هو أخذ مين؟ ده هو اللي أغمى عليه أساسا، ولا was taken ولا was taken الثانية، ولا was taking ولا is taken، يبقى عمر أخذ يبقى was taken. وكده يبقى احنا غطينا زمن the past simple tense بكل ما فيه، اتكلمنا فيه على كل حاجة خاصة بالتكوين، خاصة بأمثلة ممتازة، خاصة بالاستخدام والنفي بتاعه، وخلي بالنا من العادات كمان كانت ممتازة جدا بالنسبة لنا، وخدنا بعض الكلمات زي once till we meet again، إن شاء الله الزمن اللي جاي يكون الماضي المستمر. Thank you very much for watching.